هلا والله بأحلى متابعين. احنا دايما بنفتكر ان الانسان هو اذكى كائن على الكوكب، بس استنى شوية، في مواقف لحيوانات بتخليك تعيد حساباتك، ذكاء خارق وردود فعل اسرع من اي توقع. في الفيديو ده هتشوف اغرب واذكى تصرفات لحيوانات من كل انحاء العالم. ركز معايا علشان اللي جاي هيبهرك. انا ابراهيم عودة، صلى على النبي ويلا بينا. الخنزير ده قرر يهرب من المزرعة. من ذكاء الخنزير ده بيفك المسمار بمناخيره. ايه ده، كل دي مناخير يا جدع؟ اوعى تضحك على الحيوانات وتفكرهم ما بيفهموش. بيحاول يأكلوا العقرب، لكن القرد ده ناصح وفاهم ايه اللي في ايده. تخيل نفسك كده قاعد في منطقة ما فيهاش كلاب، لكن في نفس الوقت سامع صوت كلب بره. تطلع علشان تشوف، تلاقي المنظر ده قدامك. انا مش حذرتك قبل كده وقلت لك ما تجيش هنا تاني؟ يلا من هنا، ومش عايز اشوف وشك تاني. بقول لك ايه، امسك الموزه دي، خد الموزه دي، بس سيب اللي في ايدك وخد الموزه دي يا عم. خد الموزه دي يا عم اهي. لا، شكل الموضوع مطول، يلا بينا على الفيديو اللي بعده. احساسك ايه لما تشوف سحليه بتلعب كونج فو قدامك؟ انتوا يا اللي راكبين المركب اخدتوا حاجه من الدنيا؟ لا، طب خدوا. بقى عادي دلوقتي لما تشوف كلب بيعزف قدامك. ما تستغربش لما تشوف قرد بيعوم على مركب قدامك. انا خايف المرحله الجايه يبقى معاهم شبك وبيصطادوا سمك. مش هرميلك اكل غير لما تتشقلب الاول. يا عم حط لي اكل واخلص بقى، انا جعانه من بدري. سبحان الله، صاحب الفيديو بيقول الجمل ده كل يوم يجي زي كده يفتح المية بنفسه ويشرب لغاية ما يشبع. سبحان الخالق فعلا. الغراب من اذكى الطيور اللي ممكن تشوفها في حياتك، بس الغراب ده طفس قوي، مش عايز يسيب اي حاجة لزمايله. الكلب ده نزل للبطة فاكرها صيدة سهلة. شوفوا عملت فيه ايه. يا عيني الكلب صعب عليا، البطة مرمطته. يا جماعة انا بحس القرود دي زي الاطفال بالظبط. يا ابن الايه، انت عملت ايه كده؟ الحيوانات لما بتحس بالحر بتتصرف زي اللي بيعمله الكلب ده بالظبط. الكلب ده اخد دش رايق. دايما في كل شلة تلاقي صاحب محتاس وما بيعرفش يعمل اي حاجة ومستني اي حد يساعده. الحمام ملموم حوالين الحصان علشان لما يقع اي حاجة ياكلوها. شوفوا الحصان الجميل ده اتصرف ازاي بعد كده، وقع لهم شوية على الارض علشان ياكلوا براحتهم. ايه الجمال ده، انا ما شفتش الطف واجمل من الفيديو ده. شوفوا المرشد ده والقرد بيهزروا مع بعض ازاي اكنهم اصحاب بالظبط. ده الو خازي. تخيلوا القرد ده بقى يلعب باليه بالمنظر اللي قدامكم ده علشان بس يجيب ورقة شجر من جنبه. المدرب بيتكلم مع كلب البحر اكنه واحد صاحبه، وبيتفق معاه انه يخض زميلهم. وهنا لما اكون جعان وعامل نفسي مكسوف ومستنيك تعزم عليا، مش هتقولي تعالى كل في ليلتك البيضة دي ولا ايه؟ يا اخويا وانا معدي في جنينة الحيوانات بالصدفة لقيت القرد ده بياخد هدومه فمين. لا وايه، واللي هتندهش منه اكتر انه معاه صابونة. تخيلوا ان الببغان ده مش بس بيتكلم، ده كمان عارف كل اسماء الاشياء. What's this called? It's a ball. That's right, it's a bowl. Good boy. What's the bowl made of?
That's right, good job, Apollo. مين قال ان الحيوانات ما عندهمش احساس؟ شايفين الفيل ده هيتجنن على صاحبه ازاي وعايز ينقذه؟ الحاجات دي بتخليني احب الحيوانات اكتر ما بحبهم. โอ้สุพรรณช่วยโอ้สุพรรณสายช่วยแล้วนะครับโอ้นี่นะครับห่วงพ่อครับโอ้ช่วยพ่อแล้วนะครับนี่สุพรรณสายช่วยพ่อขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับนี่เมื่อกี้ก็คุณลุงวิ่งตกน้ำนะครับสุพรรณสายรีบมาช่วยเลยนะครับโอ้ดึงขึ้นมานะครับ يا ترى الشخص ده اخد وقت قد ايه علشان يعلم الخنزير الصغير ده كل الحاجات دي؟ الغربان بالذات تعمل له اي اختبار ايا كان بينجح فيه على طول بسبب ذكائه الرهيب. И игрушку сюда. Уже прибежал. Да ты молодец. Вообще сходу знаешь все, что делать. تحسوا ان بني ادم مش قرد خالص. ايه الحلاوة دي؟ ده كمان عاملين سباق. انا محجبه، مين قالك ان انا مش محجبه؟ لا محجبه اللي هو زي ما الناس مين بتقول اللي هو غطاء الراس. قصدك لبس الشغل؟ في ناس لو شافت المنظر ده قدامهم هياخدوا بعضهم ويهربوا من البيت بسرعة. هيقولوا اكيد ده مش قط، اكيد لابسه جن. حتى لو قافل الباب بالمفتاح هفتحه عادي ولا هيهمني. Oh no! Milo, can you do me a favor, mate? Come here. Will you do me a favor and go and get that ball? You see it? Yeah? You gonna manage? Yeah? You ready? Come on then. اللي هيدهشك انه بيكلمه عادي والكلب فاهمه جدا وعلى طول سمع كلامه وجري ينفذ الاوامر. Good lad. Well done, you. Thank you. الاخطبوط ده اثبت لنا ان الذكاء مش بس للبشر. شوفوا ازاي قدر يفتح البرطمان بكل سهولة وهو محبوس جواها. سبحان الله، فعلا ربنا ادى الاخطبوط قدرات عجيبة. سبحان الله فعلا. شوفوا القرد ده من جماله عمل ايه، شد الشخص ده وخلاه يملى المية في ايده علشان يشرب منها. لا، والاجمل بقى انه بعد ما خلص فضل يغسل ايده بالمنظر الجميل ده. بقول لك ايه يا عم الحاج، هو انت مش عارف ان ده مكاني؟ طب يلا قوم بسرعة علشان هموت وانام.